السلام عليكم. في واحد بيقول لي يا محمود، ايه اكبر موقف حصل معاك يعني؟ قلت له والله هو اكبر موقف حصل معايا صعب، الكلام ده زمان يعني. قال لي طب احكوا لي. قلت له هحكيه لك يعني. قلت له كنا بنتغدى جدة، كنا بنتغدى قاعدين مع بعض، قام جدي ايه نادى علي، قال لي خد عاوزك يا محمود بعد ما تاكل. انا خلصت اكل بسرعه، قلت اكيد هيقول لي روح اسقي، روح صبغ. حط ايده على كتفي قال لي ولدي انا هقول لك قوله واحده بس. ايه في يا جدي؟ قال لي في صندوق هتخليه معاه، اول ما اتوفى يوم الثالث تفتح. قلت له جدي بعد الشر عليك هروح اجيب دكتور. قال لي لا خد، ما تروح تجيب دكتور ولا غيره. ايه قال لي بقول اسكت، الصندوق بديتي في حاجه من جوا هتاكل بيها العمر كله. نفسي قلت بس يا باب القدر فتحت لك يا ابو موسى. المهم 3 ايام وجدي توفى. خلصنا الثالث، قمت دخلت في اوضه، عملت زي الحرامي ماسك الصندوق. دخلت في اوضه زي كده انا بفتح صندوق، اصبر، بفتح الصندوق يا باشا، لقيت فيه عارفين يا اخواني معلقه. عارف ايه حصل لي؟ ماخذ 3 ايام ولا بشوف ولا باكل ولا بشرب. كل اللي يسالني يقول لي مالك؟ اقول له لا ده انا حزين على جدي، انا حزين على جدي مش قادر اكل واشرب. بس انا لا، انا الصدمه ده انا صارف 10,000 في الصوان وصغير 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 بسبب عشان قلت كده كده في ورث. والله العظيم القى معلقه اكل بها العمر كله، معلقه ب 10,000. اكبر كارثه حصلت، يا ريت ما تحصل لحد ثاني. والسلام عليكم. هذه الحدوته واخواننا خلصت. السلام عليكم.